بسم الله، السلام الله عليكم اغلى متابعين مول القصح، تحياتي لكم واغلى تحية لاغلى متابعين، وشكرا لكم على التعليقات الزوينة اللي تتخليو في حقي. اليوم ما غاديش ننادي الولاد شحيبر، لان ولاد شحيبر على الاقل الرجال ديال ولاد شحيبر فيهم شي شوية الدواء، فيهم شوية ديال النفيسة والرحمه. اما بنات شحيبر خوت ولاد شحيبر، ناري ميمتي ما عندهمش الرحمه، اما فيهمش الرحمه، سبحان الله. ونزيدكم واحد النقطه، انتم اللي كتقولوا بان لبنى كتنشر لنا التخويف والترهيب ديال الناس في البلاد، وبغيتوا انكم تحيدوا لها الزنوبه، لان الزنوبه قال لك مالها كترقد، لبنى دايرة ليها الدواء. وانتم كتشوفوا غير اللقطات اللي كتصور فيه لبنى، دوك 10 دقائق ولا 8 دقائق ولا 12 دقيقة فيه البنية ناعسه، فما بالكم انتم يا بنات شحيبر اللي كتشدوا اللايفات ب4 السوايع، 5 السوايع، وكتدعيوا بان عندكم ولادكم وتعيشون برا. فبالله عليكم، 4 السوايع وانت شاده live، ولادك فينا هما؟ ها شتو ولا داروا لكم traduction وداروا لكم شي لعيبة وراكم وغيشوفوا ولادكم فين كاينين وفين ناعسين وكي دايرين. حق لي الحق يتدخل فيكم السلطات الدولية كامله، لانكم نتوما كتعنفوا ولادكم بالالفاظ ديالكم. انت كيفاش شاده ليا live 4 السوايع والكلام من الصمته لتحت والكلام المتسخ، ولادك وبناتك تيسمعوا، وانت تعيشون في الجاليه؟ انا سمحوا لي، الجالية لا اعمم في لغة الكلام ديالي، انا بغيت غنعرف البعض اللي عندهم قنوات مشاو لبرا. قلت انا لعل وعسى انهم في الكلام ديالهم نسمع شي لويغه زويونه، شي تخربيقه في اللغه، تأدبوا شي شويه. مشاو لبرا 10 سنين، 20 عام، قلت راه غي قال لك من عاشر قوما 40 يوما صار منهم. وتلقاهم صاحبي سبحان الله بحال سارحين البقر، باقا في ديك اللفظ ديال وسير يا الخايبة والخانزه ولبنى. انتم هاد لبنى عليا اللي من لمك لكم الخبز 4 سنين وانتم شادين فيها، مشبعكم في كرشتكم، مصيفطاكم للمرجان تشريو من مرجان، مصيفطاكم ال supermarché الغلاضين تقداو منهم، لانكم 4 سنين صاحبي وانتم تنهشون في لحمها. وانا عارفكم، ها واخا تقولوا واريد اعتقال لبنى واريد ان اقتل لبنى، اريد ان نديو لبنى للحبس، ولكن راه الداخل ديالكم ما باغناش تمشي للحبس، لان مدورة لكم الناعوره، مدورة لكم الخبيزه، يعني مدورة لكم السويرتي في الشهر كتمشيو تجيبوا ميمي. شتو ما رجعت بكم الايام، والله بوكريشه ما تدخل ما تبقاو ضاغطين عليه الحبس باش يمشي للحبس، يعني ما ضاغطين عليه في داك الكلام اللي قال باش يمشي للحبس، حيت نتوما كتدافعوا على ميمي. حيت كنتو تدافعوا على الحق غتشوفوا الناموسه اشنو خرجت، وغتشوفوا مولات الخناشي اشنو خرجت، واشنو مولات الخناشي دايرة لبناتها. راه كلهم عامرين مساكن تونيا وقوب والروينه كحلة، والجاموسه تا هي كتمشي اللايفات وتضل دالعه تحني وتنقش ودايعه في العراسات، ومخليه الدراري فيهم التونيه مساكن ما كاينش حتى اللي يغسل ليهم. فلا عساك انكم تتشوفوا لبنى راه بنتها راه نقيه، بنتها راه عم زويناتها، لابسه ومقاده وناعسه مسكينه، لان راه الدري الصغير كيحس بمو عندها مشاكل. يعني ما يمكنش الدري الصغير كيشوف ميمتو كتبكي، وراه بعض المرة الوليدات كيبقاو يمسحوا لامهم بلا ما يحسوا، لان كتشوف ما كتبكي ديما. وانتم اللي قاهرين هاد المراة، اش دارت كاع هاد خيتي اللي نتوما باغيين تصيفطوها للسبيطار الحماق، بغيتو تحيدوا لها البنت ديالها؟ اش دارت؟ راكم دايرين صاحبي اكثر منا. راه لا جينا والله وجيت ربي يعريكم، تلقاكم دايرين الفضائح اللي ما كاينينش من الاخر، حيت هادشي اللي تديروا فيه ماشي ديال الانسان فيه الرحمه. انتقدوا صاحبي، انتقاد يكون زوين بناء، ننتقدوا ولكن ما نوركوش نصيفطوا بنادم يمشي مسكين الحبس على والو، على والو، ما كاين حتى حاجه. نتوما تخدمون على ود انكم تاكلوا ميمي، ولبنى تترد عليكم باش تاكل ميمي. راها امراة راجلها في السجن. واش نسولك بلاتي بلاتي قبل ما نمشي على هذه النقطه، اجا والربيبه تعالي والبنت تعالي، قلتي لهم بان لبنى. معيوسه ولا معكوسة ولا منقوسه ولا ما عرفت كي دايره. قلتي الراجل الاولاني تزوجاتو ومشى للحبس، تزوجاتو بشهر ومشى للحبس. وانتيا راجلك شفتيه بعدا ياك مشى للحبس قبل ما تتزوجي به. ها انت حنا نقولوا علاش تي راجلك مشى للحبس تتي منقوسه؟ راه قدر الله ما شاء فعل. راه بعد المرة الانسان ما كيكونش عارف اشنو جاية من العشيه. يعني ما نجيوش اننا نقولوا هذيك منقوسه راجله مشى للحبس، تزوجات بوكريسه تا هو مشى للحبس. علاه بغيتي باك تيا دخلت عليك بالله يصور 90 مليون في ظرف واحد شوية، والضرب في الاعراض والشوهه والروينه، وبغيتي ما يخلصش عليها، ما يأديش عليها العقوبة. الناس راه مشات لبرا 30 عام وما عندهم في جيبهم حتى 10 الملايين. ها الشريفة باك قال لك اللي بغى الفلوس يتسنى المشاكل، واللي عنده لك الفلوس بزاف كثيرة بزاف عايش حياته كلها مشاكل. واخا تشوفي راكب على طوموبيل ومساري وكذا، ولكن راه وراه المشاكل، الشركات، الخدامة، الديور، خاص اللي يخدم، يعني هنا كلها مشاكل. يعني ما تجيوش تعلقوا اللومه على لبنى دارت كل شيء. حتى ديك البنت اللي هي بنت الجاموسة الصغيرة فاطي راها كتخترق القانون، لا هي لا امها. ياك انت يا الدريه الصغيرة اللي خديتي اللبنى التليفون، ها اللي سرقتي اللبنى التليفون ومرمتوها في الارض، ياك انت اللي هربتي انك تمشي للجامعة، تمشي الخيرية باش انك ما تبانيش في اليوتيوب، وبان امك تتشوهك قدام صحابك في المدرسة. علاش دابا تتباني في اليوتيوب؟ وعلاش دابا انك سرقتي التليفون للسيدة؟ ياك نتوما ما ان امك خداتك وتحملات المسؤولية، دارت وثيقة بانها عمرك ما تبينك في اليوتيوب. ها ياك امك راها اختلفات او انها ما احترماتش المعايير باش شداتك من الخيرية، ما احترماتش القانون، وهذا الشيء كيعاقب عليه القانون. ياك البنت بقى قاصر ومحسوبه على القاضي. ها قولوا بنات شحيبر علاش ما ناقشتوش لينا هذا الموضوع؟ علاش ما ناقشتوا ليناش الموضوع ديال البنت الصغيرة اللي كانت مشات الخيرية؟ علاش ما ناقشتوش؟ او الاصلاحية علاش ما ناقشتوش بان رمها خرجاتها تسنت وثيقة، او انها تعاهدات ما ان عمرها ما تبينها، ما ان البنت مشات للاصلاحيه لان امها كتشوهها وكتخرج تعوق. شنو امها خرجتها كتصور بها وكتزغرت وكتقول لهم جوج عريسات، ها دخلنا عليكم عبد الله. علاش ما تتبغاوش الحق؟ علاش ما كتناقشوش كلشي؟ دابا عاد ولات الربيبة الله يعمر لها الدار. ها ياك كانت الربيبة المسخوطه والعاقه وما فيها ما يدار، دابا حيت جات ضد لبنى خاصكم ديما تحكوا الربيبة باش تعطيكم اسرار لبنى باش تخدموا. يعني هنا حاولوا ما امكن تكونوا لطيفين وحنانات ورائفين بلسانكم الماضي. ها بنات شحيبر، وحاولوا ديك المراة خليوها هي تتصور ميمي، ياك نتوما كتصوروا عليها ميمي وعايشين بانكم تتاكلوا في لبنى 4 سنين صح، ومن نهار تزوجات اما شافت نهار الابيض غا معاكم فيما طيح تخرجوا لها لفته. ها لبنى دارت وفعلت. دابا هاد القضية ديال انها كتعطي لبنتها الدواء، بالله عليكم كنتو معاها، راه واحد شوية تاع الانتقاد يكون في محله. واش كنتو نتوما مع لبنى كانت تعطيها الدواء؟ ها والوليدات الصغار كاع تيبغيو النعاس، راه كيكبروا، ها وانتم كتكبروها من جنابكم بنات شحيبر، عاد تبقاو جالسين في الكراسة نوض صاحبي تحركوا، اللي تنوض تشطب، اللي تنوض تجمع الصالون راه الصيف هذا باش يتشمش، واللي كوزينتها مقلقة تنوض تجمعها، واللي شراوطها مقلقين وفي الركاني بحال مولات الخناشي تنوض تجمعهم. ابارك صاحبي راه عيقتو، oui وربي وحق الله العظيم ما نكذب عليكم، راه غيخرجوا رجالكم يقولوا عوق عوق الحق ما بقيناش كنعيشوا الحياة السعيدة، وداك الشيء ديالنا الحقيقي ما بقيناش كنوصلوه مع عيالاتنا. مالهم كيشدوا ب4 السوايع في اللايفات. والله راه مساخط، انا ننصحكم راه غتزرقوا من جنابكم والزروقيه تما صعيبة. نوضوا احجر العافية، نوضوا طبوا، نوضوا تحركوا في الكوزينة العار، نوضوا بنات شحيبر، نوضوا زيدكم بنات شحيبر، ولاد شحيبر دابا، ولاد شحيبر وبنات شحيبر دابا نخلطكم هاد السوق كاع، نديركم في مولينكس وندور عليكم. اجي نقول لكم، ياك نتوما كنتو كتقولوا لبنى والده جوج ولاد، ها؟ شتكم من خرجت الربيبة وقالت لكم لا ما والداش، عندها غا بنت وحده هي زنوبه. اضربتوا الطم، ما ناقشتوش الموضوع. علاش؟ عرفتوا هذوك اللي متابعينكم، انا بغيت غنفهم، نتوما متابعينهم ها عرض الله والمتابعين ديال ولاد شحيبر، واش نتوما ما تقولوش لا راه قالوا لك لبنى والده جوج، وخرجت الربيبة قالت لهم لا لبنى ما والداش جوج، الوالدة عز النوبة، وضربوا الطم باش ما تعيقوش. راه كيلحسوا لكم الخبز غير بشوية الفرماج باش يخليكم ديما حالين بفمكم. ها عارض الله الا ما عيقوا وفيقوا وقولوا لولاد شحيبر عودوا قولوا لنا شي حاجة اللي تليق، شي حاجة اللي نتيقوا بكم راكم نتوما كاينين. راه ما كاينه غير الزفوط، ما كاينه غير الكذوب، وزيدوا عتقوا. انتوما والله كنت تعرفوا شكون اللي متابع هاد ولاد شحيبر. عليا اليمين يا تتهربوا من هنا حتى ما عرفت فين. راه ما كتسمع الصحة ها اش قالت؟ وقالت لك لبنى والدي جوج. ويلي حي ويلي حي، انتوما توقدوها العار. راه تركت ولاد شحيبر راه مصيبة. متابعين دخلنا عليكم ما بالله، واش لاحظتوا بان راه الربيبة قالت لك لبنى ما عندهاش الاولاد، عندها الزنوبه. واللي سمعت هذا الفيلم هذا تخليها ليا في التعليقات باش ولاد شحيبر يشوفوها، حيت ما بغاوش يناقشوها. تحياتي لكم.